كنا باقي في القروه ما كيكذبوا، رجعنا للحضاره ما كاين عوامل كيكذبوا. الضو ما كاينش بحال اللي نتينا، ما نعرف شي جزيرة محشي في وسط الغابة، ما كاين لا ضو لا حتى شي حاجة. حنا منسيين بحال البر منسي. حمد طنجه عمري ما شفتو، ما كنعرفو شي مرة. إينا شكاية من الجمعية، من الجماعة الحومة، نطلبوا الحومة كندوها معنا، نحيحوا نطلبونا كيردونا، احنا مش نعملوا، احنا مش نعملوا شي حاجة، ما كاين بوعمل، ما كاين، ما سمعنا حتى شي واحد. وحنا الحفار يعمل لك كل واحد عنده الحفرة في الباب ديالو، يعمل هذاك الشيء اللي في الحفرة كامل كيرجع عندنا داخل كامل. الطريق ما كايناش، طريق منعونا، الطريق دي يعمل هذا السكة، يعمل لا كنمشيو يعمل حتى الأربعة نشوف حنا الدار. كنت ندخل ب 10 دراهم، صدقت ندخل ب 30 درهم. الضو ما كاينش بحال اللي نتينا، ما نعرف شي جزيرة محشي في وسط الغابة، ما كاين لا ضو لا حتى شي حاجة. ديوان نقصي ومشاكل انتم كتشوفوا مع ما كاين لا طرقان، ما كاين. عاد زادوا شدوا علينا هذيك السكة. في الحضارة يا سيدي ما كنا باقي في القراوي وحنا هما يكذبوا علينا، كنا باقي في القراوي هما يكذبوا، رجعنا للحضاره ما كاين عوامل كيكذبوا. حمد طنجه عمري ما شفتو، ما كنعرفو شي مرة. اقرا هذه الله يا ودي، تعدوا هذا كبير بلا اعلام، شدونا صبحونا الطريق معذب بلا اعلام، كتدخلني عمل للغابه. انا جيت براني ما جبرتش منين نعدل عندهم، انا الطريق مقطوعة، الغيث، الخابط محطوط، الدنيا ماشي على الله والسلام. هذا الشيء ما كيألم وما عجبنيش. انا براني، انا ما كنسكنش هنا، انا جيت عاد الجنازة عاد العائلة ديالي هنايا، ما جبرتش منين نسلك. القضية مقطوعة، الطريق مقطوع، ال transport ما كايناش. الريحة بزاف، الويدان الحار كاملين كيتكبوا هنايا، الحفاري كيعماروا، ما كاينش الواد الحار، ملي كيكون الواد الحار داكشي كيمشي، يعني ما كيكونش واحد المضرة. في الصيفية كيكون الناموس هنا، ما تقدرش تجلس لا برا ولا تحل السرجم للهواء يدخل، ولا مضرة بزاف. الضوء تجي لهنا بالليل الظلام بحال اللي الحومه ما كايناش مرة. الماء ما كاينش، الماء غير متيباني، راهما عارفين شنو كاين. الحفرات حدا الباب ديال الديور، ودابا داروا الناس واحد القواضات عشوائيين يعوطوا من راسهم غير مع بعضنا، وجابوهم قربوهم من الديور، ولكن زادت المعاناة اكثر، بقى الريحة الناموس. محكورين نساونا مرة، كل شيء بالوضع الحار، كل شيء بالطريق، كل شيء بهادي. حنا منسيين بحال البر منسي 32 عام، العائل عنده 32 عام وانا هنا جيتو باقي عنده 6 شهور، دابا الراجل اختار مني. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس كي يصلكم كل جديد.